شوفوا لي هالجمال، عن جد شي بشهي. مرحبا، اليوم بدي اجرب انا وياكم وصفة جديدة، وصفة جديدة كمان علي انا، يعني ماني عاملتها ابدا، اللي هي الحمام الكذاب. عندي فخاد دجاج مسحبة، هلا بدي اجرب دقهم شوي لحتى احسن اكبر شوي قطعة اللحم. بعد ما دقيتهم وصاروا عندي بهالشكل هذا، بدي ملحهم، بدي ملحهم رح رش فيهم ملح، فلفل، ورشة بابريكا. عندي هون رح اخذ قطعة، رح احط هون شوية يطلع الرز عندي لحظة، ورح اسكرها. ضغط عليها شوي لحتى يطلع شكلها حلو. رح خليها بقطعة النايلون، خلوها بقطعة النايلون لحتى تحافظ على. وهي الكمية كلها صارت جاهزة عندي. هلا بدي غلفهم بالنايلون وحطهم بالفريزر تقريبا شي ساعة. اليوم بخت زيت، بعدين هلا رح اخدهم على ال air fryer على درجة حرارة 200. عن جد انا ما توقعت النتيجة تطلع معي بهالشكل هذا. خليني افتح وحدة ونجرب انا وياها. شوف شي بشهي، عن جد شي بشهي. اذا عجبكم هالفيديو like واشتراك بالقناة.